السلام عليكم زبائننا. اليوم جيناكم بعرض جديد من مكتب أحمد البغدادي، لابتوب لينوفو الشركة الأمريكية، لابتوب حجم الشاشة 14 انش ويتوفر أيضا حجم 15. مواصفات الجهاز Core i5، RAM 4 جيجا، كارت شاشة 2 جيجا، والهارد 320 جيجا. اللابتوب keyboard عربي انجليزي، يحتوي على جميع البرامج الدراسية، برامج ال social media، للألعاب، للبحوث، للخزن المعلومات، ال Word، ال Excel، ال PowerPoint، يعمل بكل سلاسة. للألعاب بدون أي تقطيع، ال GTA. دقة الشاشة Full HD. كل هذا العرض ب120,000 دينار. الشاشة 14، الشاشة 15 140,000. لابتوب نظافة أكثر من 95%، يحتوي على منافذ ال USB، ال HD، ال LAN، يحتوي أيضا على منفذ السي دي. يأتي مع الجهاز جنطة وماوس وشاحنة مع كارت ضمان الكل لابتوب، ضمان 15 يوم. يتوفر أيضا توصيل كافة محافظات العراق.